Hi everyone، عملت اليوم يخنة البطاطا الحمراء على الطريقة اللبنانية. طبعا عملناها بالدجاج. طريقة التحضير، أول شغلة بدنا ننظف الدجاج، نشتغل بالدجاج وننظفه. Okay، بدنا نغسل الدجاج عدة مرات، بدنا نغير المي عنهم تنتأكد صاروا نضاف. وهلا بدي أضيف قليل من الخل وقطع الحامض واتركهم على جنب. هلا بعد ما نظفناهم بدي اقطعهم. Okay، عم اقطع هلا، هيك صاروا عنا قطعناهم جاهزين. هلا بدنا نطبخ. Okay، عنا طنجرة على النار، بنضيف الزيت، بنضيف الثوم، مش كله، بناخذ نص الثوم اللي محضرينه. Okay، بننزل بالدجاج اللي مقطع، بنقلب بنقلب ببطء. Okay تمام. هلا بدي اضيف البهارات، الكاري، كزبرة ناعمة، كمون، ملح. Okay بنقلب. بنزل هلا بالمعجون الطماطم، بحط تقريبا 3 معالق بضيف. تمام، بدي هلا اقلب تتخلص من المواد الحافظة. Okay بنقلب. Okay هيك تمام صارت. بضيف هلا البندورة الناعمة. Okay بنقلب. بضيف البطاطا مقطعة مكعبات، قليل من الجزر، يعني تقريبا جزرتين، جزرة جزرتين ما بيأثر. Okay قلبنا، بننزل هلا بالمي السخنة. تمام هلا هيك تمام. بنسكر هلا على الطنجرة تقريبا نص ساعة تستوي. عندنا طنجرة هون بدنا نعمل الرز بشعرية، نزلنا بشعرية، بنقلب. Okay بنضل بنقلب على نار وسط تما تحترق معنا شعرية، بنضل بنقلب. اخذت معنا هلا هذا اللون المطلوب. بننزل هلا بالمي، مي سخنة طبعا. Okay تمام. بنزل بالملح هلا حسب الرغبة، بهار ابيض كمان حسب الرغبة. Okay بنحرك. تمام، بننزل هلا بالرز المغسول. هلا بترك هيك على نار وسط لقبل ما تنشف المي عندي، انا بسكرها. عندي هون المقلاية على جنب. Okay بدي اقلي توم هلا، بنضيف الكزبرة الخضراء، بنقلب على نار وسط. Okay هيك والرز عنا هلا نشفت ميته، بدي اغطي وبنوص النار تحته ليستوي. بنرجع هلا على طنجرة اليخنة، بنضيف الكزبرة والثوم. طبعا اليخنة عنا هون تقريبا استوت، مضي عليها تقريبا 40 دقيقة. هلا على نار خفيفة، بنتركها على نار خفيفة. Okay sorry، بنضيف هلا الزبدة، ملعقتين زبدة لتنكه معنا أكتر، ناخذ طعم أطيب. بنسكر الطنجرة تقريبا 20 دقيقة. Okay تقريبا استوت عندي، بتركها على نار هادية كمان بعد شوي. عندي الرز كمان نشف عندي، صار عندي الرز تمام تمام. Okay هلا بدي اضيف الزبدة، تقريبا ملعقتين زبدة. Okay هلا الرز عنا بتركه على جنب، الرز عندي صار جاهز، اليخنة جاهزة. Okay وبالعافية عليكم، شكرا على المشاهدة. كان معكم الشيف توفيق، وبتمنى ما تنسونا من المتابعة وال like.